شهيتي مسمن معمر بالحوت وما فيك اللي يعجن وما عندكش الوقت وما كتعرفيش ليه كيصدقش معاك المسمن معمر، بقاي معايا نوريك مقادير وطريقه التحضير اللي غادي تعتمديها في اقل وقت ممكن. السلام عليكم اعزائي المشاهدين، عزيزاتي المشاهدات. اليوم غندير معكم واحد المسمن بدون عجين، بلا تماره وبلا مجهود. مهم الحشوه احتاجيت هنايا الشعرية الباكستانيه، شعرية الارز، وهنايا احتاجيت الثوم ديال مطيشه والحرور، وغادا نحتاج aussi وغادا نحتاج الزيتون مقطع خضر، العطريه ديال الحوت، مليحه، شوية ديال الزيت وشوية ديال الخرقوم والسكينجبير. غادي نخليها تشحر فوق البوطه وغادي نرجع معكم. حنايا دابا دزنا لمرحلة الحشو. غنديرو بهم رغيفات بحال هكا، نشدو هاد الحشوه هكا، كنديروها في ال centre. ومن بعد شفتوا الورقة تبارك الله كبيره، الورقة العادية ديال البخار ماشي ديال الفيلو. من بعد كنتنيوها بهذا الشكل على شكل مسمنه. الا كانت الورقة عندكم مقطعه كتضوبلوا الورقه. انا الورقة تبارك الله عجبتها دابا زوينة ما مقطعاش، غندير غير وحده. ها نتوما الاخرين اللي صايبت، غنزيد معكم وحده اخرى. ما غدهنوهم ما والو لان حنا غنطيبوهم في المقله الوجديه، ضروري غيحتاجوا الزيت. يمكن لكم في نفس الحشوه ديروهم بالجبن، ديروهم بحشوه اخرى. نوريكم الثانية. الطبسي ديالي ديال الطوس عطاتوني ماما من التراث، غنشارك فيه في البرنامج ديال اخر ثمن شحال غيجيب ليا، راه قديم. هانتوما تبارك الله يمكن لكم تعمروهم بالجبن والزعتر. دابا نوريكم الطريقة. هانتوما الناس لا يقولوا لي درتي غير الشعرية الصينية، راه هادشي اللي عطا الله راكم عارفين، ولكن واخا هكاك فيها المذاق ديال ايزابيل بالحرور داروه في رمضان، صراحة زوين. ها بارك عليكم، ونوريكم من بعد كيفاش كيطيب. شوفوا على حلاوة كطيب بحال باش مسمن. المقله ديال الوجده كنشعلوا عليها، ما كديروش فيها زيت بزاف، بحال اللي كطيبوا المسمن كنقلبوها وحتى هي بحال المسمن تماما. غير هذه الورقة ديال المسمن شفتوا كتجي تبارك الله ما شاء الله. هنايا طيبت الاولى، هذه كتجي بحال المسمن ديال الشحمه. خلات اختي المسمنات ديالنا جاو كيحمقوا وما تقولوش راهم مصايبين بورقه البسطيله، تبارك الله ما شاء الله. كنتمنى انكم تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم وتشاركوهم مع احبابكم وعزازكم. من هذا النهار غادي توليو كتعتمدوا هذه الوصفة في البيوت ديالكم، هاد الوصفة في البيوت ديالكم، وغادي نوريكم ان شاء الله كيفاش تديروا مسمن بالجبن والعسل.